حلب كان مضطرات 16/11/2012 معاناة أهل الحي. إذا نطلع لا حدود الأصول إذا كان على إذا طلعنا سيفرع على الدولة على البلد بالأصول يجيبونه فهمت علي؟ إذا صورتك كيف ما مشكلة بحكي صوت سهل هذا مو ضروري بدنا كمان حضرتكم بدنا عندكم في عالم بدنا عندكم نحكي عنه. خيو وراهم حوش